ازيكم يا اولى ثانوي؟ النهارده هنتكلم عن الجزء الثاني في الجين انتراكشن. واتفقنا كلمه جين انتراكشن معناها ان الجينز الاكشن بتاعها بيتداخل مع بعض عشان يطلع لي نيو تريت. كلمه نيو تريت او تريت يعني صفه جديده. تريت هي المعنى التاني او الاسم التاني لكلمه فينوتايب، يعني كاركتر اكسترنال او صفه خارجيه للشخص ده. تمام. طيب في الكومبلمنتري جينز هي عبارة عن ايه؟ هي عبارة عن two pairs of genes زي ما احنا شايفين كده، الجين الأول والجين التاني والجين التالت والجين الرابع. 4 genes 1 2 3 4 بيعملوا interaction عشان يطلعوا لي new trait. كلمة trait اتفقنا يعني صفة جديدة. تمام، يبقى عندي 4 genes حصل ما بينهم interaction طلعوا لي صفة جديدة خالص اللي بنسميها new trait. تمام. طيب الاكزامبلز اللي عندنا، الاكزامبل عندنا اللي هو حاجة اسمها سويت بي. سويت بي دي حاجة تانية غير البي بلانت بتاع مندل. يبقى لو اتكلمت على سويت بي يبقى انا بتكلم على complementary genes. complementary genes دول عبارة عن كام جين؟ عبارة عن two pairs of genes. كلمة two pairs يعني ايه؟ يعني عبارة عن 4 genes. خلاص. طيب لو اتكلمنا على السويت بي عندنا 2 جينز. الجين الاول هو جين A والجين التاني اللي هو جين B. باخد بير من جين A. بير يعني جين A يعني 2 جينز من جين A، وبير تاني من جين B يعني باخد 2 جينز من جين B. يبقى التوتال كده هيبقوا 4 جينز، 2 من A و2 من B. طيب احنا دلوقتي بالنسبة للسويت بي الفلاور بتاعتها ممكن يكون لونها بينك وممكن يكون لونها وايت. طيب البينك دوميننت والوايت ريسيسيف، يبقى هتوقع هنا الدوميننت اللترز بتاعته تبقى كابيتال لتر. تمام. لو جينا بصينا على الجينوتايب، كلمة الجينوتايب يعني شكل الجينز بتاعت البينك كولر اللي احنا قلنا عليه ان هو دوميننت. تمام. مش احنا اتفقنا ان هما جين A وجين B؟ لازم جين A ولازم جين B هما الاتنين A and B must be dominant. هما الاتنين لازم يكونوا dominant، سواء يكونوا dominant pure او dominant hybrid. اتفقنا الدوميننت عندنا منه نوعين، pure والتاني hybrid. خلاص. كلمة pure يعني الاتنين capital، hybrid يعني واحد capital واحد small. السمول هيفرق معانا في حاجة، اللي هو الريسيسيف مش هيفرق معانا لان احنا دايما قلنا الدوميننت ده قوي وبيسيطر بيدومينيت. تمام، على الصفة. طيب لو جينا بصينا على الجينوتايبس اللي ممكنة للبينك كولر ده، ممكن تكون A كابيتال A كابيتال أو B كابيتال B كابيتال. في الحالة دي الجاميتس اللي هتطلع منهم هتطلع A كابيتال و B كابيتال. تمام، هيطلعوا الجاميتس زي بعض. ليه الجاميتس كلها تطلع نوع واحد one type of gametes؟ لأن احنا عندنا ال A pure وال B pure. كلمة بيور يعني هما الاتنين كابيتال او هما الاتنين سمول. تمام، بس هنا في الحالة دي احنا هنا بيور لان هما الاتنين كابيتال. تمام، ودول هقول عليهم بيور دوميننت. طب تعالوا الاحتمال التاني، ممكن تكون A كابيتال A سمول وB كابيتال B كابيتال. طب كده البي بيور لكن الاي مالها؟ الاي هايبريد. لما نيجي نطلع الجاميتس احنا بنطلع الجاميتس ازاي؟ اتفقنا ناخد الاي الاولى دي اللي هي دي، ومره خليها تمسك في البي دي ومره تمسك في البي دي. يبقى هنا A كابيتال مع البي كابيتال، وفي واحده تانية زيها A كابيتال مع البي كابيتال بس مش هكتبها لان احنا كده هي مش هنكررها يعني. طب ناخد الاي التانية اللي هي الاي سمول، مرة تبقى مع البي كابيتال مرة تبقى مع البي سمول، يبقى كأنها اي كابيتال بي كابيتال سوري اي سمول بي كابيتال، يعني كأنه نوع واحد. يبقى انا كده عندي كام تايب في الحالة دي؟ عندي في الحالة دي 2 types of gametes. خدوا بالكم انا بتكلم على انواع الجاميتس مش عدد الجاميتس. في النوع الاول ده الجينوتايب الاولى دي هتطلع لي كام جاميت؟ هتطلع لي 1 type of gamete، 1 type، نوع واحد، لان هما الاثنين بيور، A بيور و B بيور. لكن في الحالة التانية دي ال A هايبريد وال B بيور، فبتطلع لي هنا 2 types of gametes، 2 types، نوعين. تمام، انا بشيل المتكرر، انا بكنسل المتكرر، فاهمين؟ طيب تعالوا الاحتمال الثالث، ممكن تكون A كابيتال بيور يعني والبي هي اللي هايبريد. ساعتها برضو هتطلع لي 2 types. تمام. النوع الاخير بقى لا، هيطلع لي 4 جاميت او 4 types of gametes. ليه هقول عليهم 4 types؟ لان عندي الاي هايبريد والبي هايبريد، بس في الحالتين هما الاثنين دوميننت يعني. ففي الحاله الاخيره دي هتطلع لي 4 types of gametes. هنطلع ال 4 types ازاي؟ ناخد الاي الاول، الاي الاولى دي مره مع البي الاولى ومره مع البي الثانيه، ونيجي ناخد الاي الثانيه دي
مره مع البي الاولى ومره مع البي الثانيه، فهلاقيها طلعت لي ايه بقى. يعني نيجي نبص على الجميتس هنلاقيها A كابيتال مع البي كابيتال، ومرة تانية مع A كابيتال برضو بس مع البي سمول. تعالوا نعمل بقى الجزء التاني اللي هو الاي سمول، A سمول مع البي كابيتال واي سمول مع البي سمول. يبقى انا عندي كام كام جينوتايب كده للبينك كولر؟ عندي 4 جينوتايبس للبينك كولر. البينك كولر ده اللي قلنا عليه ماله دوميننت، يعني الاي والبي لازم يكونوا ايه؟ لازم يكونوا دوميننت، سواء دوميننت بيور او دوميننت هايبريد. تعالوا اللون التاني اللي احنا بنقول عليه الوايت كولر. الوايت كولر بقى عشان يبان الاي او البي او الاتنين اللي هي A و B لازم يكونوا ريسيسيف. يعني ممكن ال A بس هو اللي يكون ريسيسيف، او ال B بس هو اللي يكون ريسيسيف، او ال A وال B هما الاتنين يكونوا ريسيسيف. كلمة ريسيسيف يعني معنى كده ان انا هكتبهم بسمول لتر، تمام. والريسيسيف دايما بيكون بيور، مفيش منه هايبريد والكلام ده. الهايبريد ما بيكونش غير في الدوميننت، تمام. لكن الريسيسيف دايما بيور، يعني A سمول A سمول B سمول B سمول، تمام. طيب تعالوا كده نشوف الجينوتايب بتاعه. A small B small A small A small و B small B small، تمام. ده الجينوتايب الاول، هيطلع لي نوع واحد من الجميت، one type of gametes. طيب تعالوا الشكل التاني اللي هو A capital A capital، ده dominant بس معاه حاجة recessive اللي هي B، فهيطلع لي one type of gametes لان هما الاتنين pure. تعالوا الاحتمال الثالث A capital A small، دي dominant بس معاها حاجة recessive اللي هي B small B small. احنا قلنا يا A يا B يا الاتنين يكونوا ريسيسيف. طب يبقى هنا في الحالة دي عشان في حاجة هايبريد اللي هي A capital A small، فهتطلع لي 2 types of gametes، 2 types، تمام. هيبقوا عاملين ازاي؟ مرة ال A capital مع ال B small، ومرة تانية برضو مع ال B small، بس هنكتبها مرة واحدة عشان ما نكررش. وناخد ال A small مرة مع ال B small ومرة مع ال B small، بس هناخدها مرة واحدة عشان ما نكررش، عشان هما متكررين كده. طيب ممكن الاحتمال كمان ان يبقى ايه؟ A small A small B capital B capital، بس دي dominant. بس مين الهايبريد هنا؟ ال A small A small، سوري، مين ال recessive هنا؟ ال A small A small هي ال recessive، تمام. فهتطلع لنا one type of gametes. ليه one type؟ لان هي هما الاتنين مالهم؟ هما الاتنين pure. نيجي الاحتمال الاخير A small A small B capital B small، اللي هي دي تعتبر dominant بس ال A small A small موجودة، يبقى دي هتخليها recessive. خلاص، في الحالة دي هتطلع لي 2 types of gametes لأن عندي حاجة hybrid اللي هي B capital B small، دي hybrid dominant، فكده هتطلع لي 2 types of gametes، تمام. يبقى كده عندي كام احتمال للوايت كولر؟ عندي 5 جينوتايبس للوايت كولر. والوايت كولر ده ماله؟ ريسيسيف. ريسيسيف يعني جين A او جين B او هما الاثنين A و B يكونوا ريسيسيف، تمام. يعني لو جينا بصينا كده في الاختيارات في الاشكال دي A و B هنا الاثنين ريسيسيف، هنا ال B بس هي اللي ريسيسيف، هنا ال B بس هي اللي ريسيسيف، هنا ال A بس هي اللي ريسيسيف، هنا ال A بس هي اللي ريسيسيف. يعني عندي 5 جينوتايبس للوايت كولر. تعالوا بقى نجوزهم لبعض. هنجوز الوايت كولر لبعض. لو جينا بجوزنا الوايت كولر ده مع الوايت كولر ده مع بعض، لقيناه طلع لي اللون الدوميننت. هنا حصل ايه بقى؟ خدنا الجزء الدوميننت بتاع الوايت الاولاني، وخدنا الجزء الدوميننت بتاع الوايت التاني. لما هنيجي نطلع الجاميتس هنلاقي ايه؟ هنلاقي ان الدوميننت لما اتجمع مع بعض طلع لي الحاجه اللون الدوميننت. اللون الدوميننت هو البينك. هنا حصل حاجه اسمها convergence. يعني ايه كلمه convergence؟ يعني اتحاد، اجتماع. convergence of الدوميننت جين. الدوميننت جين اتجمع من اللون الاول واللون التاني، اتجمع وظهر لي في ابنهم. فالابن بقى يعني الجنريشن اللي طلع منهم الاوف سبرينج طلع فيه الدوميننت وطلع فيه الدوميننت، تمام. فطلع لي اللون الدوميننت اللي هو البينك كولر. يعني حصل كونفرجنس. كلمه كونفرجنس يعني اجتماع الدوميننت جينز من البيرنت الاولاني والبيرنت التاني، فظهر في مين؟ ظهر في ابنهم، تمام. دي معنى كلمة convergence اللي هتلاقوها مكتوبة عندكم في كتاب. يعني اجتمع الدوميننت جينز من البيرنت الأول والبيرنت التاني وطلعوا لي في ابنهم، بالرغم ان الأب والأم كانوا لون مختلف اللي هو الوايت كولر، بس طلعوا لي والوايت كولر ده ريسيسيف، بس طلعوا لي بالدوميننت كولر بتاع ابنهم، تمام. طب احنا عملنا ازاي الجاميتس مبدئيا كده؟ النوع ده هيطلع لي one type of gamete. ليه؟ لان هما الاثنين pure، ف A capital مع ال B small
تمام، كلهم هيطلعوا كده. ونفس الحكايه في التاني ده، الاي سمول مع البي كابيتال كلهم هيطلعوا كده، لان الاي بيور وايه البي بيور. تمام. طيب تعالوا ناخد بقى اللي طلع ده اللي هو ده، ونجوز اتنين لبعض بنفس الكالر ده وبنفس الجينوتايب، هنلاقي عمل ايه بقى. تعالوا نشوف نطلع لهم عشان نعرف ولادهم عاملين ازاي. اول خطوه نعملها هي الجميتس. تمام، مش نقعد نطلع الاوف سبرينج من غير ما نطلع الجميتس، لا لازم تطلعوا لي الجميتس الاول وبعدين نشوف ولادهم هيبقوا عاملين ازاي. طب هنطلع الجميتس عامله ازاي مبدئيا كده؟ ده هما الاثنين الاي والبي هايبريد، يبقى هيطلعوا لي كام تايب اوف جميتس؟ هيطلعوا لي 4 تايبس. تعالوا كده نشوف هيطلعوا ازاي. هيطلعوا ازاي؟ ناخد الاي الاولى دي مع البي الاولى ومره مع البي الثانيه، هتطلع ازاي؟ A كابيتال مع البي كابيتال، A كابيتال مع الاي سمول. تعالوا ناخد الاي الثانيه اللي هي دي، ومره نخليها مع البي الاولى ومره مع البي الثانيه، فهتطلع A سمول بي كابيتال A سمول بي سمول. نفس الحكايه بالنسبه للجميتس بتاعه الفلاور الثانيه دي، نفس الحكايه، فدي حطاهم بالعرض ودي حطاهم فيرتيكالي كده بالطول. لما هنيجي نشوف ولادهم هيبقوا عاملين ازاي، هنلاقي طلع جزء بينك وجزء وايت، بس الكمية الأكبر لمين؟ الكمية الأكبر للبينك كولر، هنلاقي عددهم 9 وهنلاقي 7 بس من الوايت. يعني مين اللي عدده أكتر؟ اللي عدده أكتر هو الدوميننت. تمام، الدوميننت لما هنيجي نبص عليه هنلاقي الاي والبي هما الاتنين دوميننت. يعني لو بصينا هنا الاي والبي دوميننت وبيور، الاي والبي دوميننت بس البي هايبريد، الاي والبي دوميننت بس الاي هايبريد، اللي بعده الاي والبي دوميننت بس الاي والبي هما الاتنين هايبريد، دي الاي والبي هما الاتنين هايبريد. تمام، دي الاي والبي هما الاتنين هايبريد. الاتنين التلاتة اللي في الاخر دي اي بيور والاي والبي هايبريد، الاي هايبريد والبي بيور، الاي هايبريد والبي هايبريد. خلاص، بس كلهم دوميننت. الوايت كولر بقى بيبقى عامل ازاي؟ الوايت كولر بيبقى في حاجة منهم A او البي او الاي والبي هما الاتنين مالهم ريسيسيف، فلما نيجي نبص على دي هنلاقي بي هي اللي ريسيسيف، البي هي اللي ريسيسيف، الاي هي ريسيسيف، اي هي ريسيسيف، اي هي ريسيسيف، اي ريسيسيف، بي ريسيسيف. لما نيجي نطلع ولادهم بنلاقيها بنجمعهم ازاي بقى؟ نيجي نبص ناخد دي الاول مع دي، هنبص هنحطهم هنا، الاي مع الاي الاول، اي كابيتال مع اي كابيتال، والبي كابيتال مع البي كابيتال. ناخد دي برضو مع دي، هيطلع لي اي كابيتال مع اي كابيتال وبي كابيتال مع بي سمول اند سو اون. نكمل بقى الصفوف كلها نفس الفكره كده، نجمع دي مع دي، A كابيتال مع الاي سمول والبي كابيتال مع البي كابيتال. ناخد اللي بعده، لو هنكمل طبعا كل الصفوف زي بعض كده، ناخد الصف اللي بعده، ناخد دي مع دي، A كابيتال مع A كابيتال، B كابيتال مع B سمول and so on. نكمل بنفس الطريقة كده، ال A هات مع بعض وال B مع بعض، ال A's مع بعض وال B's مع بعض. تمام، يعني نجمع ال A الأول وبعدين ال B مع بعض الأول. تمام، سواء بقى pure أو dominant، يعني على حسب بقى هنجمع A مع A. تمام. طيب تعالوا نتكلم على حاجة، الجزء الأخير من الجين انتراكشن، حاجة اسمها lethal genes. كلمة lethal يعني fatal، يعني مميت. تمام، يعني جين لو موجود في الأورجانيزم ده هيخلي الأورجانيزم ده يموت. طيب الجين ده شرطه ان هو يكون بيور. يعني ايه كلمة بيور؟ يعني يكون A كابيتال مثلا مع A كابيتال، او B سمول مع B سمول، يعني حاجة، او A سمول مع A سمول، يعني المهم ان هو يكون حاجة بيور. تمام. طيب البيور ده ممكن يكون بيور دومينانت او ريسيسيف. الريسيسيف احنا قلنا دايما الريسيسيف دايما بيكون بيور، دايما في جميع حالاته بيكون بيور. تمام، A سمول مع A سمول او B سمول مع B سمول، دايما الريسيسيف بيكون بيور. لكن الدومينانت ممكن يكون هايبريد او بيور. احنا في حاله الليثال جينز احنا بنكون بيور دومينانت، يعني A كابيتال A كابيتال مثلا. تمام. طب احنا عندنا نوعين من الليثال جينز، نوع بسميه دومينانت ليثال جينز ونوع تاني بسميه ريسيسيف ليثال جينز. دومينانت يعني الشخص ده اللي هي او الانديفيدوال ده اللي هيموت بيكون عنده بيور دومينانت جينز. زي ايه؟ زي اول حاجه اسمها البولدوج سترين في الداكستر كاتلز. في انواع من الكاتلز بنسميها الداكستر، دي اللي هي انواع بتبقى عايشه في مش عايشه يعني مش في مصر، يعني بتبقى في استراليا. تمام، الداكستر كاتلز دي هي كاتلز عادية جدا بس بيبقى حجمها قصير شوية. المهم لو كانت الفيميل داكستر كاتل، الفيميل بتاعتهم كانت حامل في كاتل، الكاتل ده الجين بتاعه كان دي كابيتال دي كابيتال، بيموت.
الكاتل ده بيموت، ولما بيجوا يطلعوه بيموت في اليوترس بتاع الفيميل، يعني الفيميل وهي حامل فيه هو بيموت جواها، مش بيطلع ويموت، لا هو جواها بيموت. تمام. بيكون الجين بتاعه شكله عامل ازاي؟ دي كابيتال دي كابيتال، ده اللي بيموت. تمام. طيب لما بييجوا يطلعوه بيلاقوا شكله عامل ازاي؟ بيبقى شكله عامل زي البول دوج. عارفين البول دوج اللي هو الكلاب اللي هي بيبقى وشها كبير ومقارنة بحجم جسمها صغير، اهو بقى هو صحيح كاتل بس شكله عامل زي البول دوجز. تمام. طب تاني اكزامبل عندنا اللي هو الجين اوف يلو فور كولر ان مايس. احنا عندنا المايس الفور بتاعهم ممكن يكون حاجة من الحاجتين، يا اما يلو يا اما جراي. تمام. لو كان اليلو ده دوميننت، لو كان اليلو كولر ده كان دوميننت في شكل واي كابيتال واي كابيتال، يبقى المايس ده او الماوس ده بقى هو هيموت لو كان الجين جواه واي كابيتال واي كابيتال. تمام. يبقى دي اول حاجه اللي هي الدوميننت ليثال جينز. طب في حاجه تانية بسميها الريسيسيف ليثال جينز. الريسيسيف يعني اللي هيموت، الشخص اللي هيموت او الانديفيديوال اللي هيموت عنده ريسيسيف جين. زي مين؟ زي حاجه اسمها انفانتايل ديمنشيا، دي مرض بيجي في الأطفال، ده neurological disease، يعني مرض ليه علاقة بالنيرفس سيستم أو نيورونز أو نيرف سيلز. تمام. اللي بيموت الشخص ده بيكون عنده A small وبيموت تقريبا لما يعني بداية من 6 شهور لسنتين. ده بقى ده في الهيومن infantile dementia. تمام. في حاجة تاني في البلانتس اللي هو جين اوف كلوروفيل ابسنس. احنا اتفقنا كلوروفيل لما بيكون موجود جوه البلانت، تمام، بيخلي البلانت ده يقدر يعمل حاجة اسمها الفوتو سانتيسيس. والفوتو سانتيسيس دي حاجة بتخلي البلانت يقدر يصنع الاكل بتاعه اللي هو الاكل بتاع البلانت اللي هو الجلوكوز. طب تخيلوا كلوروفيل ما كانش موجود، ما عندهوش جين الكلوروفيل، ما عندهوش الجين اللي بيصنع الكلوروفيل، يبقى البلانت ده هيبقى عنده سي سمول، يعني عنده الجين او ما عندهوش الجين اللي بيطلع كلوروفيل. فالبلانت ده هيحصل له ايه؟ هيموت. وهيبقى لونه ايه؟ هيبقى لونه جرين؟ لا، هيبقى لونه وايت. تمام. طيب علشان هو ما بيصنعش كلوروفيل بيخلي البلانت لونه جرين، هو مش موجود، فهيبقى لون البلانت ده وايت. طب تعالوا ناخد اول اكزامبل اللي هناخده في الدومينانت ليثال جينز. هناخد الجين اوف يلو فور كولر ان مايس. المايس عندي حاجه من الحاجتين، يا اما يبقى لونها يلو زي كده، يا اما يبقى لونها جراي زي كده. طب اليلو اللي هو اللون الاولاني ده dominant color، يبقى الرمز بتاعه هديله ايه؟ السيمبل بتاعه هيبقى واي كابيتال. طب الجراي ده ريسيسيف، يبقى هديله الرمز بتاعه واي سمول. تمام. طيب الدوميننت كولر عندي حاجه من الحاجتين، يا اما يبقى بيور دوميننت، واتفقنا هنا في الحاله دي البيور دوميننت هو اللي هيموت. تمام. يعني ده هيحصل له will die، هيموت. لكن الهايبريد دوميننت اللي هو واي كابيتال واي سمول ده بيعيش. خلاص، يبقى ده ما عنديش مشكله فيه، ده will survive. كلمه survive يعني بيعيش. طيب الجراي كولر دايما بيعيش. تمام. وشكله طبعا احنا قلنا ان هو ريسيسيف. الريسيسيف قلنا دايما ان هو ماله بيور، الريسيسيف دايما بيور، فهيبقى واي سمول وده هيسرفايف يعني هيعيش. تعالوا كده نجمعهم مع بعض. نعمل ايه؟ هنطلع مايس واي كابيتال واي سمول. احنا اتفقنا الواي كابيتال واي كابيتال ده بيموت، فعلشان كده اللي هيعيش اللي هو واي كابيتال واي سمول. فده مثلا هنقول ده مثلا الفيميل مثلا، وهنجوزه يالو مايس برضو هنقول ده اللي هو الميل الراجل مثلا. تمام. لما هنيجي نطلع الجينز بتاعتهم هنلاقي ده طلع واي كابيتال واي سمول، وده نفس الحكايه واي كابيتال واي سمول. هنيجي جنبهم مع بعض هنلاقي ايه؟ واي كابيتال مع واي سمول هيطلع لي واي كابيتال مع واي كابيتال. تمام. هيطلع لي واي كابيتال واي كابيتال. ده هيموت ولا هيعيش؟ هيموت. فمش هحسبه معانا لان هو هيموت جوه اليوترس بتاع الام، مش هحسبه اصلا. مش هيتولد ويموت، لا ده هيموت جواها اصلا. طب ناخد برضو الواي كابيتال دي مع الواي سمول، هيطلع لي واي كابيتال واي سمول. ده هيطلع يلو بس هيعيش. ليه هيعيش؟ لان هو هايبريد، واحنا اتفقنا الهايبريد هو اللي هيعيش، يبقى ده كويس. نفس الحكايه واي كابيتال واي سمول ده هيعيش. واي سمول لما نيجي نجمع دي مع الواي الاخيره واي سمول ده جراي وهيعيش برضو. يبقى نسبتهم قد ايه؟ هنسبتهم هتبقى 2 to 1، 2 يلو تمام 1 جراي. يبقى ده كده عندي كام فينوتايب ظهر كده؟ طلع لي 2 فينوتايبس. كلمة فينوتايب اللي احنا قلنا عليها اللي هي التريت، اللي هي الصفة اللي من بره. فهما الاتنين هيعيشوا، اليلو هايبريد والجراي ده دايما بيور لان هو ريسيسيف، فدول هيعيشوا.
طيب تعالوا ناخد الاكزامبل التاني بتاع الليثال جينز بس الريسيسيف. قلنا ممكن تبقى البلانت ممكن يكون جرين او وايت. امتى يكون جرين؟ لو جواه الجين بتاع تصنيع الكلوروفيل. طب تصنيع الكلوروفيل ده دومينانت جين، يعني هيبقى الرمز بتاعه السيمبل بتاعه كابيتال ولا سمول؟ كابيتال، هيبقى سي كابيتال. ولو ما كانش جواه كلوروفيل جين ده او الجين بتاع الكلوروفيل بتاع تصنيع الكلوروفيل هيبقى ريسيسيف، هيبقى سي سمول. تمام. طيب تعالوا نشوف الدوميننت جين اللي هو جوه هو بيصنع كلوروفيل. يبقى ممكن يكون بيور دوميننت او ممكن يكون هايبريد دوميننت. هما الاثنين هيعيشوا ليه؟ لان هما الاثنين هيصنعوا كلوروفيل. لكن التاني اللي هو مفهوش او الجين ما بيقدرش يصنع كلوروفيل ده هيبقى سي سمول. سي سمول ده هيحصل له ايه؟ هي ويلت اند داي. كلمه ويلت يعني هيدبل وهيموت. لونه زي ما انتم شايفين كده لونه وايت مش جرين. يعني لو قارنا اللونين دول، ده لونه جرين عشان جواه كلوروفيل، سواء دوميننت هايبريد او بيور دوميننت اللي هي سي كابيتال سي كابيتال او سي كابيتال سي سمول. وده هيموت لان هو لونه وايت ومش جواه كلوروفيل، فهيبقى لونه وايت. نيجي نجمعهم بقى نجوزهم لبعض. 2 جرين هيتجوزوا بعض، هما الاثنين هايبريد. ده هيطلع سي كابيتال سي سمول وده هيطلع سي كابيتال سي سمول. هيطلع لي نفس الحكايه كده، سي كابيتال سي كابيتال. دي بيور جرين هيعيش، ودي سي كابيتال سي سمول. سي كابيتال سي سمول هما الاثنين جرين بس هايبريد. وسي سمول سي سمول ده الوحيد اللي هيموت. يعني نسبته كام؟ 25%، اللي هي الربع بتاع الولاد اللي هيظهروا. تمام. ده بس هو اللي هيموت، لكن الباقي كلهم هيبقوا ايه؟ هيبقى وان فينوتايب اللي هو لونه جرين. لون واحد بس اللي هيظهر اللي هو اللون الجرين. واحد منهم هيبقى بيور واتنين هيبقوا هايبريد. تمام، بس كلهم جرين. طب تعالوا نتكلم على اخر جزء. هل الانفايرمنت حوالينا ممكن تأثر على الجين اكشن؟ يعني هل تأثر على الجينز؟ هتطلع لي صفات ايه؟ الحقيقة ان في some environmental factors بتأثر على الجين اكشن. تمام. زي ايه؟ زي الاير بولوشن او البلوتنز، زي الاكسجين ديفيشنسي، زي الريز، خلاص، زي اللايت، زي التمبريتشر. والحاجات اللي احنا هندرسها دلوقتي هي اللايت والتمبريتشر، هما الاثنين بيأثروا لي على الجين اكشن. ازاي بقى؟ تعالوا نتكلم الاول على الافكت اوف لايت على الجين اكشن. تأثير اللايت يعني الضوء، خلاص، على الجين اكشن. هنتكلم على الاكزامبلز اللي عندنا هي على البلانتس. تخيلوا البلانت ده لونه جرين، يعني جواه كلوروفيل ولا مش جواه؟ جواه. يا اما سي كابيتال سي كابيتال او سي كابيتال سي سمول. تمام، سي كابيتال سي سمول او سي كابيتال سي كابيتال. البلانت ده انا عرضته لللايت، عرضته للضوء، فلونه بقى جرين عادي جدا. يبقى علشان اللون الجرين ده يبان لازم يكون عندي الجين بتاع كلوروفيل هو سي كابيتال سي سمول او سي كابيتال سي كابيتال معاهم يتعرض لللايت، ساعتها اللون هيبقى لونه جرين. طب تعالوا نبص على البلانت اللي جنبه ده، لونه مش جرين. يعني لو قارنته ده جرين، ده لونه على يلوش مصفر شويه. ليه؟ ده جواه الكلوروفيل، الجين بتاع الكلوروفيل عادي جدا، سي كابيتال سي سمول او سي كابيتال سي كابيتال، جواه الجين عادي جدا، بس ما فيش لايت. اللايت ما تعرضلهوش، فهيبقى لونه ايه؟ هيبقى لونه يلو، عشان هو جواه الجين بتاع كلوروفيل او كل حاجه اللي هو سي كابيتال سي كابيتال او سي كابيتال سي سمول، بس ما تعرضش اللايت، فهيبقى لونه يلو. لكن لو كان البلانت ده مش جواه الجين بتاع كلوروفيل هيبقى لونه ايه؟ اتفقنا، وايت زي اللي فات اللي هو هيموت. تمام. لكن ده جواه الجين بتاع كلوروفيل بس مشكلته ان هو ما تعرضش لللايت فهيموت. طب تعالوا الاكزامبل التاني، الكابج. البلانت ده من بره لونه ايه؟ من بره لونه جرين، بس لو جيت قسمته بالسكينه كده وبصيت على جوه لونه ايه؟ وايت. ليه من جوه لونه وايت؟ لان هو ما تعرضش لجوه، الجزء اللي من جوه ده ما تعرضش للشمس، ما تعرضش لللايت عموما يعني، فهو جواه الجين بتاع كلوروفيل وكل حاجه، بس عشان ما تعرضش لللايت فهيبقى لونه وايت من جوه. تمام. طيب ده بقى لو جيت سبته شويه في الشمس هيبدا لونه يبقى جرين، هيبدا لونه يخضر. ليه لونه هيبدا يخضر؟ لان هو عرضته لللايت فهيبدا يكون الكلوروفيل ده. يبقى عشان الكلوروفيل يتكون عندي شرطين، لازم الجين بتاع الكلوروفيل يكون موجود اللي هو سي كابيتال سي كابيتال او سي كابيتال سي سمول، وحاجه التانية ان لازم يكون متعرض لللايت. لازم الشرطين دول يتحققوا، ما ينفعش يبقى جواه الجين بس او عرضوا اللايت بس، لا لازم الشرطين يكونوا متحققين، الجين موجود واللايت اتعرض له. طب تعالوا نتكلم على تأثير التمبرتشر على الجين اكشن. في نوع من الرابتس اللي بسميها الهيمالايان رابت. هيمالايان رابت ده رابت
طبعا هو في معظم الفur بتاعه بيبقى وايت، بس في اجزاء معينه بتبقى لونها بلاك. المهم الرابت ده لو انا سبته في الكولد تمبريتشر فتره طويله، كولد ويذر، هيتحول الى الجزء الابيض بتاعه اللي هو الوايت فور ده هيتحول الى اللون البلاك. تمام. طيب الجزء الثاني اللي هو الاكزامبل الثاني بتاع تاثير التمبريتشر على الاورجانيزم او على الجين اكشن، نوع من انواع الفلايز اللي بنسميها دروسوفيلا فلاي. الدروسوفيلا فلاي الاكز بتاعتها لو انا عرضتها لتمبريتشر عاليه او قليله هتتاثر لما قبل ما تخرج البيوبا دي. البيوبا دي اللي هي المرحله اللي هي ما بين الادلت وما بين الاجز، لسه لا هي ماتيور ولا هي اماتيور، حاجه ما بين البنين. تمام، اللي هي البيوبا، سوري البيوبا دي. تمام. طب الاجز هي البيوبا. الاجز دي لو انا عرضتها لتمبريتشر عاليه، كان التمبريتشر دي كانت 25 ديجري سلسيوس، لما هتيجي تطلع الوينجز بتاعتها هتلاقي الوينجز بتاعتها كيرفد. لكن لو عرضتها الكولد تمبريتشر اللي هي 16 ديجري سلسيوس هلاقي الوينجز بتاعتها طالعه ستريت. يبقى كده ده تاثير التمبريتشر على الوينجز بتاعت الدروسوفيلا فلاي. كده اللسن بتاعنا خلص، والمره الجايه هنتكلم على لسن جديد ان شاء الله.